السلام عليكم الخوت والخوات، معكم اسلام رسول. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا معنا هذا واحد ال carrosserie الخوت، الصباغ ولكن باقي ما كملش الصباغه ديالو. انا داكشي الخوت باقي، ان شاء الله غيكمل. كما كتشوفوا معنا هنا داكشي اللي حافظ غير الخوت. سمير ايوب، انا الخوت، انا الخوت. والله العيطوكي ديال انا وريد العيطوكي. ما كتشوفوا معنا هنا. وسير خلي بعد بودره. انا الخوت. تبارك الله على المعلم الشينوي، راك تما اش كدير هنا السي الشينوي؟ اش كدير؟ ورينا الخدمة ديالك اش كدير. كنعطيو فيها الشيء هنا. نعم انا الخوت. كاين البوراج هنا. اييه. كنحيدو. المهم داك الشيء كيطلع على حقه وطريقه. انا الخوت كما كتشوفوا معنا. انا الخوت. اش كاين صلاح؟ ها؟ ان شاء الله مشروع تخرج هذا ان شاء الله الغربة ان شاء الله. شو الغربة؟ اسبانيا ان شاء الله. في اسبانيا. اسبانيا ان شاء الله. شنو المخ هذا كبير. انا الخوت. هاد الخدمة الخوت اللي كتشوفوا دابا في هاد ال carrosserie، اللهم بارك وزد في ذلك، خدمة نقية في المستوى كيف ما كتشوفوا معنا الخوت. carrosserie مخدوم لحق وطريقو، ولكن الخوت هذا مصايب في سيدي بنور، كاين معلمين سيدي بنور تما ناضين الخوت. كما كتشوفوا معنا ال carrosserie مخدوم لحق وطريقو، اللهم بارك. ها انتم الخوت هذاك الشيء ناضي، الصبيغه ناضيه، كلشي ناضي. المهم الخوت كيما كاين معلميه في الزمامره كاين حتى المعلميه في سيدي بنور، وتحياتي لكم وتحية الناس الزمامره تا هما معلميه الحريفيه ديال الزمامره. المهم كما قلت لكم هذا مصيف سيدي بنور، ولكن الخدمة ديالو زوينة اللهم بارك. كما كتشوفوا معنا انا الخوت هذاك الشيء اللي حقو طريقو كوميو الخوت راه ناضي كناضي. المهم الله يسهل على مولاه. كما كتشوفوا معنا الا عجبكم الفيديو الخوت كيف ما العادة كملوا الفيديو وتفرجوا فيه، ما تنسوناش غير في ال partage وال commentaire، والله يسهل عليكم. وديما زمامرة صدور كما كتشوفوا معنا الخوت، وتحياتي لكم اللهم بارك وزد في ذلك. المهم خدمة رائعة جدا في المستوى، وتحية خاصة لناس سيدي بنور وناس زمامرة واحد واحد. هادشي اللي كاين الخوت، وكملوا معنا الفيديو وتحياتي لكم. الخوت، انا الخوت هاد الخدمة ديال نور الدين الزمامره صناعة الكاروسيات. انا الخوت، انا الخوت. الخوت السلام عليكم اخويا، بخير؟ الله يحفظك. انا الخوت هاد الكوسانات عند السي عبد الرحيم الزمامره، كما كتشوفوا معنا الخوت داكشي مريقر، اللهم بارك، صالون ناضي الخوت. اللي بغى شي حاجة الخوت مرحبا.